او ماي جاد او ماي جاد. السلام عليكم. اليوم غادي نصنعوا البورد ديال الويجا. شوفوا شنو وقع ملي كنت كنصنع. اول حاجه غادي نعملها هو انني غادي نشبر اللوح وغنقطعو على عبار A4. دونك ها هي اللوحه. من بعد ما قطعناها غادي نشبروا ونغرافيو عليها الحروف والعلامات اللي كاينين في البورد ديال الويجا الاصلي. كيف ما كتشوفوا هي وجدات. بقينا غير نصبغوها شويه. بغيت نحرقها شويه من الجناب باش تبان ديك اللوح القديم، داكشي علاش ما صبغتهاش كامله حتى الاخر ونصبغها كامله. كما كنعرفوا اي ويجا عندها مفتاح ديالها. دابا غادي نعملو ديك المفتاح. اي فوالا ها هي وجده. اجي واش تينا معايا دابا؟ او ماي جاد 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 او ماي جاد. سو ها هي وجده. صراحه ما عنديش فكره كيفاش كتخدم. المهم نقدر نشوف شي فيديوهات شي نهار ونعملوا شي فيديو عليها. دونك الى عجبك الفيديو ما تنساش تعمل سبسكرايب ولايك وشير وشي حاجات اخرين. المهم بارطاجيو مع اصحابكم وما تنساش كل يومين كاين فيديو جديد. كل يومين فيديو جديد. هود لتحت فعل الجرس باش يبقى يوصل لك كل جديد. شكرا بسلامه.